السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي سيكون حول أهم كائن موجود على الأرض، ألا هو البكتيريا سلاش الجرثومة كما يقولها بعض الأشخاص. إذن سيكون هذا عبارة عن الشابتر الأول الخاص بالبكتيريا. كما نعرف أن البكتيريا يعني عالم جد متنوع، حتى أنه يوجد تخصص على اسم علم البكتيريا أو البكتيريولوجي. لا نستطيع تغطية كل ذلك، لذا سنحاول تقسيمها إلى عدة شابترات حتى نستطيع أن نغطي على الأقل 50% من كل المعلومات التي موجودة حول هذا الكائن. أول شيء سنبدأ بمعلومات عامة. سيكون في المعلومات العامة عنوانين، ألا هو تاريخ اكتشاف البكتيريا ثم تعريف البكتيريا. كمدخل للبكتيريا سنقوم بهذا. الأول هذا هو العنصر الأول الذي سندخل به نقرأه. ثم العنصر الثاني سيكون أشكال البكتيريا، ثم مكونات البكتيريا الخارجية والداخلية، مع وظيفة كل مكون أو وظيفة كل عنصر في البكتيريا وأهميته. ثم نذهب إلى العنوان التالي الذي هو كيف تتنقل البكتيريا أو كيف تتحرك. ثم نذهب إلى العنوان الذي بعده ألا وهو تصنيف البكتيريا، ثم نتحدث فيه على صبغة جرام وبكتيريا غرام، يعني موجب وسالب، وصبغة جرام المخبرية يعني بالطريقة المخبرية. ثم نذهب إلى النمو البكتيري الذي سنتحدث فيه عن نمو والانقسامات البكتيرية. ثم نذهب إلى الأمراض التي تسببها البكتيريا. ثم نذهب إلى العنوان التالي والتكافل البكتيري، والعنوان الأخير في هذا الشابتر ألا وهو الفوائد أو فوائد البكتيريا. إذن سنسمي هذا بالشابتر الأول. عذرا. هذا هو إذا نبدأ بالعنصر الأول وهو معلومات عامة، وهو تاريخ وتعريف البكتيريا. بكتيريا إذا نقسمها إلى اثنين: تعريف وتاريخ اكتشاف البكتيريا. عذرا عن الخط، فلست متعود على الكتابة بهذا التابلت. إذا نبدأ بالتعريف الأول. ماذا أول شيء نريد أن نعرفه عن البكتيريا من خلال التعريف، ألا وهي كائنات مجهرية لا ترى بالعين المجردة. كائنات مجهرية حجمها ما بين 0.1 إلى 1 ميكرون، ومقارنة خلايا الأخرى مثل خلايا حقيقية النواة، فإن خلايا حقيقية النواة تكبر خلايا البكتيريا بحوالي من 10 إلى 100 مرة. ثاني عنصر وهو أن خلايا بدائية النواة أحادية الخلية. بدائية النواة وأيضا أحادية الخلية، ما عدا البكتيريا التي تكون على شكل خيوط، التي تكون متعددة الخلايا أو ميلتي سيلولر باللغة الإنجليزية. أحادية الخلية. بالنسبة إلى تعريف بدائية النواة، هي خلايا لا تحتوي على نواة حقيقية. ما هي النواة الحقيقية؟ هي النواة التي تتكون من الجينوم أو المورثة، ويحاط بها جدار نووي به ثقوب نووية، والجدار النووي أيضا يكون مرتبط به الشبكة الهيولية المحببة أو الخشنة. إذا هكذا هي بدائية النواة. إذا ويكون المورثة تسبح في الهيولة فقط، أو تسمى بالنيكلويد. نذهب إلى ثالث عنصر، وهي خاصية هذه خصائص من خصائص الكائنات الحية المجهرية تقريبا كلها، من مش ليست البكتيريا فقط، بس تقريبا هذه الخاصية تكون عند البكتيريا بشكل أكثر، وهي تسمى بالإيبيكويتر. إيبيكويتر، ما معنى إيبيكويتر؟ إيبيكويتر هي أنها تتواجد في جميع الأماكن. مثلا حاليا الشاشة أو الجهاز التي تقوم بمشاهدة من خلال هذا الفيديو فيه على سطحه بكتيريا. على سطح مثلا داخل جسمك في الأمعاء الخاص بك، أو الجهاز الهضمي الخاص بك كامل يحتوي على بكتيريا التي تساعد جسمك على الهضم. أيضا توجد بكتيريا على جلدك، بكتيريا على في التراب، بكتيريا في كل مكان تقريبا. ورابع شيء حتى نصحح بعض المفاهيم الخاطئة: 90% من البكتيريا غير ضارة. غير ضارة أي أنها نافعة، 10% فقط هم من ضارة أو تسبب بأمراض للإنسان.
وفي بعض الأحيان أيضا البكتيريا التي تكون غير ضارة ومفيدة للإنسان يمكن أن تصبح يعني ضارة بالنسبة للإنسان. مثلا عندما تكون مثلا البكتيريا المعوية تكون في الأمعاء فقط، تغير مكان تواجدها مثلا تذهب لا أدري إلى أي عضو في جسم الإنسان، يتغير عليها الوسط، بالتالي تصبح سامة وتقوم بإفراز سموم خارجية من أجل يعني انتهاز من أجل انتهاز الجسم وإمراضه. خامس شيء، بكتيريا تصنف إلى صنفين، أو هي الصنف الأوبكتيريا أو البكتيريا الحقيقية، والثانية هي الأركيا، يعني هذا أول عنصر، ثم نذهب إلى الثانية يسمى بالأركي بكتيريا. أركيبكتيريا أو البكتيريا العتيقة أو القديمة. ما يميزها عن البكتيريا الحقيقية أن البكتيريا أركيبكتيريا تعيش في الأوساط المتطرفة، مثل وسط حمضي جدا أو وسط قاعدي جدا، يعني أوساط متطرفة مثل الحرارة المرتفعة جدا، مثل بكتيريا ترميس أكواتيكوس التي يعني تستعمل في البي سي ار شكل يعني بكثرة تستعمل في البي سي ار، التي تعيش في وسط درجة الحرارة فيه 72، يعني مقارنة بالبكتيريا الأخرى التي تعيش مقارنة مع البكتيريا العادية أو الحقيقية التي تعيش مثل درجة حرارة جسم الإنسان في 37 38. هذا هو تعريف الخلية البكتيرية. إذا نعود من جديد: كائنات مجهرية لا ترى بالعين المجردة، بدائية النواة وأحادية الخلية، إيبيكويتر أي أنها تتواجد في جميع الأماكن، 90% غير ضارة منها و10 فقط منها ضارة. وأيضا يمكن البكتيريا الغير ضارة والمفيدة أن تصبح ضارة عندما يتغير المكان أو يتغير الوسط التي تكون فيه. خامسا، البكتيريا أو تصنيف أو أنواع البكتيريا نوعين، هي البكتيريا الحقيقية والبكتيريا أركيا العتيقة أو القديمة. إلى العنصر التالي وهو التاريخ اكتشاف البكتيريا. أول مرة اكتشفت البكتيريا هي 1676 من قبل أنتوني فان ليفنهوك. أنتوني فان ليفنهوك، وهو أول شخص قام باختراع المجهر. ويعني بالرغم أنه ليس عالم، كان مجرد تاجر ومهووس بصنع العدسات، إلا أنه أول شخص قام بملاحظة البكتيريا تحت المجهر، وقام أيضا بعمل رسم تخطيطي لها، ولا زال إلى يومنا هذا موجود، وهو يعني بدقة كبيرة جدا. قبل سنة 1676 كان مجرد فرضيات من قبل العديد من العلماء وأيضا الفلاسفة على أنه يوجد كائنات حية معنى مجهرية لا نستطيع رؤيتها، أو كما كانوا يقولون ذلك الوقت المرض المخفي أو الطاعون المخفي هكذا. آه، نذهب إلى العنصر التالي بعد اكتشاف البكتيريا، أنها تعتبر من أقدم يعني الكائنات الحية الموجودة، ويقدر تواجدها قبل 2.5 مليون سنة. وعمر الأرض حاليا هو 4.5 مليون سنة. إلى أن يعني صغر حجم البكتيريا إلى أنها يعني متواجدة، أو أن لديها وزن كبير في العالم. تخيل أنه 1 جرام من التربة توجد فيه 2.5 مليون خلية بكتيرية، يعني خلايا مجهرية بشكل عام، يعني أن توجد فطريات والبروتوزوار أو الكائنات الأولية أيضا بجانب البكتيريا في التربة، يعني أنها تعتبر من أقدم الكائنات الحية. ولكن بعد تقدم يعني في الاختراعات والتكنولوجيا، خاصة في مجال المجاهر، بعد اختراع المجهر الإلكتروني والمجهر الضوئي، يعني بعد تطورها أكثر وأكثر، يمكننا الآن رؤية البكتيريا ورؤية مكوناتها، وأيضا يمكننا التفاعل مع وسطها. كان كل شيء إلى هذا الفيديو، أتمنى أن يكون عجبكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة، وعذرنا على أي يعني خاصة الخط السيء، يعني غير متعود على الكتابة بهذه التابلت. أراكم في فيديو القادم إن شاء الله.